السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وباحسن الاحوال. في هذا الفيديو غادي تشوفوا معايا ملاقيه ديال الثلاثية بجوج الغرزات. اول حاجة غادي نشد في هاد الجهة ديال الثوب اللي من جهتي، غادي نعاود نخدم غرزه ثانية في نفس الجهة، غادي ندور الخيط بحال هكا، وغادي نشد ما بين هاد جوج غرزات اللي خدمت، غادي ندخل البره في هاد الدائرة اللي درت. غادي نعاود ندير الخيط بحال هكايا، واحد غنشدو في يدي وواحد غندورو باش تعطيني واحد الدائرة اللي غادي ندخل فيها البره. غادي نشد في هاد الغرزه هادي. فاش عاودت رجعت وخدمت هنا عطاتني واحد العوينة هنايا غادي نشد فيها. دابا هذه الغرزه الاولى، انا غادي نخدم ثاني الغرزه الثانية، غادي نعاود نشد في هاد العوينة هادي وغادي ندخل في هاد الدائرة اللي دورت انا بالخيط. دابا ولات عندي واحد جوج الغرزات. غادي نشد في الثوب يكون مقابل مع الجهة الاولى اللي شديت فيها، وغادي نرد الخيط من فوق يدي، وغادي نشد في هاد الغرزه هادي، وغادي نعاود نشد في الثوب، والخيط يكون دائري من تحت يدي. دابا ولاو عندي جوج غرزات في هاد السطر وجوج غرزات في هاد السطر. غادي نشد هنا، غادي نشد في هاد الغرزه هادي، والخيط يكون دائري من فوق يدي هكا. وغادي نحاول نفوت بحال واحد الدقة، غادي الدقة اللي غادي نخدم هنايا انا غادي نحاول نفوت قدها جوج المرات. وغادي نرد الخيط من تحت يدي، غادي نخدم غرزه، وغادي نعاود نشد، نعاود تاني نخلي قد واحد الغرزه اللي غادي نخدم ونضرب في الغرزه الثانية، والخيط يكون هكا من دائري من تحت يدي. نعاود نرد الخيط من فوق يدي، نخدم واحد، جوج، نشد تاني في الثوب، نعاود نشد تاني فهاد ما بين هاد الغرزه وهاد الغرزه الاولى، نحاول نضرب هنايا تاني فهاد الغرزه. خاص كل سطر يكون عندي فيه جوج ديال الغرزات، ونشد في الثوب، نشد غرزه وحده، نعاود تاني نفس الطريقة، غنحاول ننقز واحد قيمة واحد غرزه. بحال دابا انا كون رجعت هنا غادي نشد هنايا، انا غادي نحاول ننقزها ونشد هنا. ونخدم غرزه وحده، وبنفس الطريقة نحاول نخلي واحد بلاصة ديال الغرزه ونشد في الثانية. نهز واحد العوينة ما بين هاد الغرزه هذه اللي خدمت هنايا وهذه اللي شاده في الثوب، وكنشد فيها هنا. وبنفس الطريقة كنحاول نشد ما بين هذه اللي في الثوب وهاد الغرزه هذه. كنفرق هاد الجوج هادو كنخدم بيناتهم. كنعاود ثاني بنفس الطريقة. غادي نحاول نقرب باش يبان لكم مزيان. بالنسبة لهذا الخيط كنحاولوا شوية نجرو ونخليوه باش يجي بحال هكا، يجي باين، تجي هاد العوينة هادي هكا باينة. هو الشكل ديالها كي كيجي. تقدروا تخلطوا فيها حتى جوج الالوان، بحال تخدموا 1 2 3 1 2 3 تخدموهم بلون اخر، كديروهم تقدروا تخدموا بجوج الالوان تخلطوا، كتجي صراحة زوينة، كتجي مشبكه هكا، والشكل ديالها كيجي بحال الثلاثية، غير هذه بجوج الغرزات. وكنتمنى هذا الفيديو يكون نال اعجابكم، وما تنساوش الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ان شاء الله.